سلام سلام فتوات كبران أما العالم تركوا نيشانالي بيتسا ببزلكم هو سلامكم بزحتر في بلالي كبرات حواتي انكو عدما ناف شانالي بسلام مزاقم نيلو معنتي فيديز خون كعا كم تلمود على تاو شرفي بزقلي محداقا ويكعا بحوالا إلوون بنا إثيوبيا نقد بانكي كم أون بالعلمات أنسى شرفة نايقلي بانكتات إنمانية نزل حاويرنا كرينا اسكعبي لفز أمانا كتاتلو بآخرة يقدم نشانالي حدش تزهانكم سابسكرايب نبرا زهانكم كعا لايك شر ناقوركم نخطة براتاتو عني بتحتنا يلابو لايك شر نتقور لي كعا كابلبين نامسكم كيمالتيو لما عنتي أكتوبر عسرته ويكعا مسكرم سالاسة زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويسرلاند فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان نا إنجليز باوند سترلينج كويت دينار يونايتد عرب أمريد درهم سعودي عرب ريال أومان ريال جوردان بحرين تركي جبسي إسرائيل شكل وزت زبالو كان رينا سنايز أنحيت لما عنتي حوالا بدعمي يوسيخو كمنايتو مالي كنزازر كله وسخار إننا نهو مالتيو تايزا أكل وسخي نزل حاويرنا كرينا تلقتان بيزاد مسود حي أما برهاني وعد أعدون عي سقو من يو إقري بزي بأخي عي استنفسن بزي لو حفناتك عي سقو من يو إقري بزي بأخي عي استنفسن بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار يخون ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 140 قرش نزوي 15 سنتيمين كشرف كله 100 دولار 14 شحن 15 قرشن كشرفو ويكعجزوا وعلم له دولار بناي داشن بانكي 143 قرشن 6 سنتيمين كشرف كله 100 دولار 14 شحن 360 مزله دولار بتقلي معداقا ويكعا بحوالا 266 قرشن نزوي 75 سنتيمين كشرف كله 100 دولار 16 شحن 695 قرشن إنها تشرفه وعيل نهو مالتيو قاتلنا نريو يورو يخون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 264 قرشن ندوي 16 سنتيمين كشرف كله 100 يورو 16 شحن 400 16 قرشن يمزقله يورو بناي أمهارا بانكي 267 قرشن 41 سنتيمين كشرف كله 100 يورو 16 شحن 700 41 قرشن إنها تشرفه وعيل النيو يورو بتقلي معداقا ويكعا بحوالا 239 قرشن ندوي 86 سنتيمين كشرف كله 100 يورو 19 شحن 386 قرشن يمزقله يورو وسخيرينا دولار بتشا وسخيرينا نيو قاتلنا نريو ناي سويسرلاند فرانك ويكعا ناي سويس فرانك ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 270 كيلو قرشن 36 سنتيمين شرف كله 100 ناي سويس فرانك 17 شحن 336 قرشن يمزقله ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 278 قرشن ندوي 55 سنتيمين شرف كله 100 ناي سويس فرانك 17 شحن 855 قرشن يمزقله ناي سويس فرانك بتقلي معداقا ويكعا بحوالا 308 قرشن 10 سنتيمين شرف كله 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 820 يمزقله مالتيو قاتلنا نريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 98 قرشن 65 سنتيمين كشرف كله 100 ناي كندا دولار 9895 قرشن يمزقله ناي كندا دولار بناي وقاقن بانكي 104 قرشن 35 سنتيمين كشرف كله 100 ناي كندا دولار 10435 قرشن يمزقله كندا دولار بتقلي معداقا ويكعا بحوالا 117 قرشن ندوي 6 سنتيمين كشرف كله 100 ناي كندا دولار 11 شحن 960 يمزقله مالتيو قاتلنا نريو ناي أستراليا دولار ناي أستراليا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 9 قرشن ندوي 95 سنتيمين كشرف كله 100 ناي أستراليا دولار 9 شحن 95 قرشن يمزقله أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 93 قرشن ندوي 82 سنتيمين كشرف كله 100 ناي أستراليا دولار 9 شحن 382 قرشن يمزقله مالتيو أستراليا دولار بتقلي معداقا ويكعا بحوالا 109
7 ቅርሺ ነጥቢ 85 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ናይ ኣውስትራልያ ዶላር 10985 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ ቀጽልና ንሪኦ ናይ ቻይና ዩዋን ይኸውን ቻይና ዩዋን ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 19 ቅርሺ ነጥቢ 31 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ናይ ቻይና ዩዋን 1931 ቅርሽን ይመጸሎ ቻይና ዩዋን ብናይ ወጋገን ባንኪ 19 ቅርሺ 95 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ናይ ቻይና ዩዋን 1995 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ ቻይና ዩዋን በጸሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ በሐዋላ 23 ቅርሺ ነጥቢ 41 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ናይ ቻይና ዩዋን 2341 ቅርሽን ክሸርፍ ውዒለሎ ቀጽልና ንሪኦ ናይ እንግሊዝ ፓውንድ ስተርሊንግ ናይ እንግሊዝ ፓውንድ ስተርሊንግ ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 184 ቅርሺ ነጥቢ 80 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ፓውንድ ስተርሊንግ 18480 ቅርሽን ክሸርፍ ውዒለሎ ፓውንድ ስተርሊንግ ብናይ ወጋገን ባንኪ 193 ቅርሺ ነጥቢ 70 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ፓውንድ ስተርሊንግ 19370 ክሸርፍ ውዒለሎ ፓውንድ በጸሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ በሐዋላ 223 ቅርሺ ነጥቢ 20 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ፓውንድ ስተርሊንግ 22320 ይኸውነሎ ማለት እዩ ክብራት ኣሕዋተይ እስካብ ሕዚ ከሪኦ ጸንሐና ናይ ኣውሮፓ ሃገራት ይመስል ነይሩ ቀጽልና ንሪኦ ከዓኒ ናይ ዓረብ ሃገራት ይኸውን ካብ ናይ ዓረብ ሃገራት ቀዲምና ንሪኦ ናይ ኩዌት ዲናር ይኸውን ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 449 ቅርሺ ነጥቢ 92 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 44992 ቅርሽን ይመጸሎ ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ أمهارا بانكي 465 قرشن 74 سنتيمن كشرف كله 100 ناي كوي دينار 465 قرشن يمصلو مالتيو ناي كوي دينار بتصلي معراغا ويكعا بحوالا 544 قرشن نطبي 3 سنتيمن كشرف كله 100 ناي كوي دينار 54 يمصلو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 38 قرش نطبي 16 سنتيمن كشرف كله شحنا يونايتد عرب امريت درهم 38 شحن 16 قرش يمصلو ناي يونايتد عرب امريت درهم بناي أواش بانكي 43 قرش نطبي 7 سنتيمن كشرف كله شحنا يونايتد عرب امريت درهم 43 شحن 7 قرش يمصلو يونايتد عرب امريت درهم بتصلي معراغا ويكعا بحوالا 45 قرش 4 سنتيمن كشرف كله شحنا يونايتد عرب امريت درهم 45 شحن 4 قرش يمصلو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي سعود عرب ريال يخون ناي سعود عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 37 قرش نطبي 39 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعود عرب ريال 37 شحن 39 قرش يمصلو ناي سعود عرب ريال بناي أواش بانكي 42 قرش نطبي 41 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعود عرب ريال 42 شحن 41 قرش يمصلو مالتي كبرات حواتي ناي سعود عرب ريال بصلي معراغا ويكعا بحوالا 44 قرش نطبي 48 سنتيمن كشرف كله شح ناي سعود عرب ريال 44 شحن 48 قرش يمصلو ازي بصلي معراغا ايو نسخاتكم كندي حاولكم ما بتخكل مالتيو أب دحريت كنا أب قرميت كندزي بخندزي حاولنا أو زبوت هالكم نسخاتكم حاوريتا توهاو مالتيو دك عبيت واي قصيلنا نريو ناي أومان ريال يخون ناي أومان ريال بتصلي معراغا ويكعا بحوالا 433 قرش نطبي 75 سنتيمن كشرف كله 100 ناي أومان ريال 34 شحن 375 قرش يمصلو قصيلنا نريو ناي جوردان دينار ناي جوردان دينار بتصلي معراغا ويكعا بحوالا 335 قرش نطبي 25 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جوردان دينار 23 شحن 525 قرش يخونلو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار
ናይ ባህሬን ዲናር بتقلي معداغا ويكዓ بحوالا 443 قرشን ነጥቢ 02 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ባህሬን ዲናር 44300 ክልተ ቅርሽን ይመጸሎ ክብራት ሕዋተይ ቀጽልና ንሪኦ ናይ ቱርኪ ሊሬ بتقلي معداغا ويكዓ بحوالا 4 قرشን ነጥቢ 00 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ቱርክ ሊሬ 400 قرش ብቻ ይመጸሎ ማለት እዩ በመጻል ንሪኦ ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ ቀጽልና ንሪኦ ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ ይኸውን ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ بتقلي معداغا ويكዓ بحوالا 3 قرشን ነጥቢ 60 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ 360 ይመጸሎ ቀጽልና ንሪኦ ናይ እስራኤል ሽቅል بتقلي معداغا ويكዓ بحوالا 51 قرشን ነጥቢ 09 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ እስራኤል ሽቅል 5109 ወይከዓ 1000 ናይ እስራኤል ሽቅል 51009 ቅርሽን ይመጸሎ ክብራት ሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበራ ዕለታዊ ሸርፊ بتقلي معداغا ኾነ ብባንኪ እዚ መስል ነይሩ እና حساب ليتهم كع كومنت صحافو دق عبيتي ወይ ማዕረይ ብፍላይ ድማ ሪያድን ከባቢያን ትርከቡ ክንደይ ትሕውል ወለኹም አኮሜንት صحافلይ ማለት ፊ ክብራት ሕዋተይ አነ ወስለት ስለለኹ ወዩ ግን ብጽቡቅ ብዒስራይ ክልተይ እያነ ዝደሉ ማለት እዩ ካብ ላዕሊ ይደሊ 22 አካባቢ ዝሕውል ሰብ ተሊኡ አኮሜንት መስሙል አራሽኡ አቆምጥለይ ክብራት ሕዋተይ እስከ ቪዲዮ ፍጻመ ነስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢና መስገንኩ እየ ሼር ላይክ ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ከይርሳዕ ክብራት ሕዋተይ ሰሰናዩ ባይ ባይ تركتان بيزاد مسود هاي أما برهاني وعد أدوناي عيسقو من يو إقري بزي بآخي عيستنفسن بزي لو حفنتكي عيسقو من يو إقري بزي بآخي عيستنفسن